هادو البنات انا كنوصيكم هادو غادي تشريوهم ما عمركم ما غادي تندموا. السلام عليكم، مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي. كنتمنى انكم تكونوا باحسن الاحوال. الا كانت هذه اول مره غادي تشاهدي فيها القناه ديالي فما تنسيش تعملي اشتراك، تعملي لايك للفيديو، وباش يوصلك كل جديد تفعلي الجرس. فغادي نبداو على بركه الله. انا هذا النهار بغيت نشارك معكم دي كود كور ديالي اللي هما دي فون دو تان و دي كونسيلر، يعني مخفي العيوب. ولكن انا شخصيا من الناس اللي ما كنستعملش بزاف ديال هاد المواد هادي. كنحاول نتجنبها ما امكن، كنستعملها غير في حاله، يعني في حاله لوبليغاسيون، يعني بحال ما هكا الا كنت غاديه معروضه ولا عندي شي مناسبه شي حاجه يعني كتطلب انه تكون في واحد المنظر معين او واحد اللوك معين. فانا من الاشخاص اللي كنفضل انني نعتني بالبشره ديالي ونخليها هي براسها تكون glowy to give this itself glow، انها تكون مشرقه يعني بحد ذاتها. فهذا كيتطلب عنايه من الداخل ومن برا. من الداخل لازم ان الاكل يكون متوازن من جميع الفيتامينات والمينرالز وكل حاجه تكون عندك منها شويه. الماء ما يمكنش نستريسي على شحال هو مهم انك تشرب الماء، ويا حبذا لو تزيدي عليه شويه ديال الحامض، قطره الحامض. تكثري من الشرب ديال مثلا الشاي، الحوايج اللي هما ديتوكسيفاين، شاي، لي تيزان، هادو كلهم مفيدين ليك ومفيدين للبشره ديالك على لونغ تيرم. وجربي وغادي تشوفي هذه حاجه بتجريب شخصيا. دونك الحاجه الثانيه اللي كنستريسي عليها كذلك هي الهايدريتيشن، ليدغاتاسيون، ترطيب. ميمكنش نستريسي كفايه على اهميه الترطيب للبشره. لي زاغريسيون اللي كنتلقاوهم كل نهار من الجو، من التلوث، الشمس، هادشي كله، تغير المناخ، تقلبات الجو، هادشي كلشي كيدمر البشره ديالنا وكيدمر الخلايا ديالنا. فباش حنا نعاونوها، الحاجز الاول اللي ممكن نعاونوها به هو الترطيب من برا. انا شخصيا عندي تقريبا 4 ديال الانواع ديال المرطبات على حسب تغير الفصول، على حسب الفصول. فانا كنت شاركت معكم في واحد الفيديو، غادي نخلي لكم الرابط ديالو اما لتحت في صندوق الوصف او هنا الفوق في شي بلاصه. غادي نعرفكم على لي كريم هيدراتونط اللي انا كنستعمل وزيزه اللي نستعمل. فدابا غادي نبقاو في هاد لاغام ديال لي فون دو تان داكشي. فاول حاجه الا انا بغيت اون كوفرونس ميم با، يعني بغيت غير انا في بون مين، كاين هذا انا راه سالا ليا مازال ما شريت لا ريشارج ديالو. هذا سميتو كابتشر توتال دريم سكين ادفانسد. هذا واحد من لي بيست سيلر ديال ديور. هذا سيتا بحال تقولوا برايمر اللي هو يونيفرسال. لا كولور ديالو كتمشي مع اي لون بشره كيف ما كانت. انا غادي نحاول يعني ندير لكم شويه لانه كمل ليا، ولكن لا كولور ديالته كتمشي مع كل انواع البشره كيف ما كانت، دهنيه، ناشفه، كلشي. سي ان سوان اللي هو اونتي اج كرياتور ديال اون بو بارفيت. فانتم كتشوفوا الا كيبان لكم لا كولور مزيان فهو ما باينش مع الضو مزيان. فهاد لا كولور هادي غادي بحال ما هكا السومه، داكشي علاش هي يونيفرسال. وفاش كدهنها كتعطي واحد الترطيب ما يمكنش، ترطيب خيالي. فهادي كابتشر توتال دريم سكين. الا بغيتي تستثمري في البشره ديالك فهذا من الحوايج اللي ممكن تستثمري فيه فلوسك، فما غاديش تندمي. تيقيني عندي واحد اللوف، واحد الكراش لهاد البرودوي هذا سي لا ميم شوز، ولكن الي تانتي. فهو فاش كتحليه بهذا الشكل، عنده مرايه هنايا هكا وكتحليه بحال هكا. كاين هاد الكورشين هذه
فانتي فقط يعني كتعمري بها وكتطابوط بحال ما هكا. سي با ان فون دو تان مي سي هاد الكابتشر توتال دريم سكين ولكن تانتي، يعني كيعطي عوض ما يكون بحال ما هكا نوتر كيعطي اون كولور. فهذا كيجي في بزاف ديال الالوان، فانا حتى هذا كيعجبني نستعملو فاش ما تيكونش عندي، يعني ما محتاجاش ندير واحد الكوفرونس هذا نديرو الافري داي الا بغيت غير نعطي واحد لي فيبون من لابو ديالتي وصافي. فهو هذا لي ريشارج ديالو. هادي شريتها مره واحده وكنبقى ندير لي ريشارج كنبقى نشارجيه. فاش كتسالي لي هادي غادي نحيدها غنزولها وغادي نعوضها بهذا. كيجيو لي ريشارج ديالو دايرين بحال هكا. انا ديجا فتحت وحده هنا. لي ريشارج ديالو هادو ديال كابتشر، هادو سي ديفيرون. انا بغيت نوريكم كيجيو حتى هما بلا ميم جوج بحال ما هكا، وكيجيو بحال ما هكا كتديروهم من الداخل وكتركبيها وسط من هاد سميتو هاد لابوط ديالك فيها ان ميغوار من الداخل. دونك الا بغيتو تستثمروا شي حاجه اللي هي واعره لابو ديالكم كنصحكم بهاد الجوج هذا، اما لو نون تانتي pour avoir un effet ديال ان برايمر ولا شي حاجه بحال ما هكا، ولا لو تانتي pour avoir l'effet primer et une coloration une teinte. غادي ندوز عاوتاني لهذا اير نود. هذا سي ان سيروم سي با اون كريم، لانه كاين لا كريم كاين لا بودر كاين بزاف ديال لي تيكستور. هذا سي ان سيروم نوريكم علاش. هذا شفتوا هذا الكافرج ديالو مناسب بالنسبه لي بو اللي هما ماتور، لي بو اللي هما غيد فيهم لي غيد فيهم اجي اللي هما يعني 50 اون بلس. علاش؟ لانه هو تيدخل في دوك التشققات وتيدخل في دوك لي غيد وتيعمرهم. شوف الفرق. ان سيروم بحال ان سيروم دغيا كتشربوا لابو. ومعروف ان الديور باك ستيج ميك اب هو نمبر 1 في العالم، حتى انه فات شانيل وديور سكين. هذه سميتها نود اير سيروم دو تان. سي ان سيروم دو تان ultra fluide. فيه الاس بي اف. الكوفرج ديالو هو موين. هذه لا كولور جو بونس 30 جو بونس هذه نمره 30. فهذا تا هو ممكن تستعملوه الا ما كنتوش محتاجين واحد الكفرج اللي هو كبير. انا بالنسبه لي هادو هما لي فون دو تان اللي كنستعمل لاني ما محتاجاش ما كان ايفي ماسك بجيم با. فانتوما كتشوفوا الفرق. دابا غادي ندوزو الكونسيلر. ونقول لكم في الاخر هو هذا لوريال انفايبل. هذا واعر. هذا كنقدر نستعملو كونسيلر، نقدر نستعملو بالكونتورين الا خديت شي دوغري اللي هو بلوس يعني بلو فونسي. هذا اللي عندي انا اومبر. فغادي نبدا لكم بلوتو بهادو ديال لانكوم. جربتهم مي سيتي با ان ايفي اللي هو واو، يعني ما يعني كنت درتهم غير في الاول. هذا سي ان سوان تانتي اونيفيون اونتي سيرن لونغ لاستين. هذا صراحه انا ما عجبنيش بزاف، ريحته زوينه ما عجبنيش بزاف لانه au bout de quelques moments يعني 1 heure ولا شي حاجه يعني 2 heures بحال هكا بالنسبه لي انا، حيت انا عيني كتعرق بزاف سا كراك سا كومونس كراكي.
فانا ما فريمون ما هذا لانكوم افاسير. فهاد افاسير هذا هادي لومبالاج، جو بونس لومبالاج القديم، لانه عاودوا جددوا لومبالاج ديالهم اللي هو هذا. فانا لا ميم كولور عندي في يعني في دو زومبالاج ديفيرون، القديم والجديد. هذا هو هذا نفس الارقام، هذا 4، هذا 4. وانا عزيز عليا يكون عندي جوج ديال الانواع، جوج ديال لي دوغري ديال الكونسيلر، واحد اللي هو غلق وواحد اللي هو فتح منه الدرجه. فعندي هذا اللي هو هذا كذلك فيه الاس بي اف 30 واللي هو النمبر 02. وكاين هذا انفايبل، هذا سيتي لو كود كور، هذا الغزال الحماق، كنحماق عليه، واعر، بري ديالو اللي هو واعر يعني ماشي غالي، و ميم طون صافي لي في. شفتو هذا ضرب على بيج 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 وورم، هذا بلوس ضرب على غوزي. هذا الاول هذا ضرب اوسي على بيج بيج، هذا بيج عنده اندرتون اللي هو غوزي، مي هذا نو هو بيج وعنده اندرتون اللي هو بلوتو يلو ولا جولد. فهذا كيتمشي ليا مزيان مع لابو ديالي. انا كنجربكم هنا راه بيض عندي على سميتو على لي زوطخ بارسي معروف، يعني الا جيت جربته هنايا غيكون بلوس قريب لابو ديالي. باش نجرب على اليد الاخرى لاني ديجا درت فيها ليكرون، درت فيها لي فون دو طون. فهمتم شفتوا هو كيتماشى ليا تماما مع اللون ديال الوجه ديالي، وإلا كيخبي راه كيخبي فريمون. هذا بور موا سي ان كود كور عزيز عليا بزاف. دونك لي في كانوا هادو لي تروك اللي انا كنستعمل، كنتمنى انهم يكونوا من الاعجاب ديالكم. هاد لا بتيت هاد لو بتي ريفيو. هادو البنات انا كنوصيكم هادو غادي تشريوهم ما عمركم ما غادي تندموا. هادو حاجه طوب، حاجه واو. هادو ما غاديش تخسروا فلوسكم في الخوا الخاوي، هادو واعرين. ولا بغيتو تزيدوا الحاجه الثالثه فعليكم هذا وهذا صافي. فصافي فانتوما بخي بوغ يالي. كنتمنى لكم نهار مبروك وتهلاو فراسكم.